আসসালামু আলাইকুম আলহামতুল্লাহত ফরাতের পর তিনি মোনাজাত করতেন না তিনি দীর্ঘ সময় ধরে তসবিহ তাহলিল এবং অন্যান্য দোয়াগুলো তিনি পড়তেন হাদিস বিভিন্ন হাদিস থেকে আমরা সেই দোয়াগুলো খুঁজে বের আজকে আপনাদের সামনে সেই হাদিসের ولكن طول تتحدث إن شاء الله الله رسول الله الله عليه الله يجعل الله يجعل الله يجعل الله يجعل الله أكبر الله أكبر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تين بار اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي اللهم أدخل الجنة واجرني من النار لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من البخل وأعوذ بك من أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلابة الرجال سبحان الله تتجبر الحمد لله تتجبر الله أكبر تترجبر بسم الله الرحمن الرحيم آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سورة الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس মিনাল জিং দি অন্যাস